البنه تاع رمضان راحت خوتي. عباكم وقتاش عرفت بلي البنه تاع رمضان راحت؟ نهار بابا رجع calme في رمضان. بابا هذا رمضان décida بينه وبين روحه، قال لك هذا رمضان كون انسان طيب، كون انسان مسالم. خوتي انا كنت نهار قبل رمضان في ليلة الشك الناس تنوي باش تصوم وانا ندعي يا ربي يا ربي بابا ان شاء الله ما يطلقش يما هذا رمضان يا رب. par contre هذا رمضان بابا وما شاء الله، شغل كي تشوف فيه تقول يا عمري على العقل ملايكه. العفسة اللي شوكاتني c'est que البارح بابا نظم الطابله تاع الفطور، شاف في يما وقالها صحيتي. بابا يقول يما صحيتي، عاودها بابا. عباك بابا تجيب له كبش مشوي تحطه له فوق الطابله ما يقول لك صحيت. انا لحد الان مازالني مشوكي كيفاش قال لها صحيتي. خوتي شفت فيه من تحت للفوق، شغل حسيت الهيبة تاع بابا نقصت. la première fois نحس بابا انسان طري. دوك نفهمكم رمضان كيفاش كنا نجوزوه بكري. رانا مريحين في طابله تاع الفطور، تسمع غير هذا الصوت. مريحين في طابله واحدة بصح ما كاش اللي يهضر مع خوه. خاوتي شغل رانا مدقين على الورث. تفطر مع بابا في رمضان تحس روحك راك تفطر مع كوبوي. خاوتي تحس روحك راك تورني في فيلم تاع western. بابا يشوف في يما، يما تشوف فيه، انا نشوف في خويا الصغير، خويا الصغير يشوف في يما، automatiquement تولي تسمع هذا ال son. انا مع بابا راك تاكل automatiquement شغل راك توجد في روحك، شغل راك تستنى وين تجيك الضربة، parce que بابا في رمضان capable يكون ياكل يضربك شغل normal، ما عندوش اشكالك فاهم، parce que ما فرغتلوش الشربات. بصح هذا رمضان راني remarqué بلي كاين تطور خوتي، كاين حديث، كاين تبادل اطراف الحديث بين الاب والابن، شغل تحس بلي عائلة راهي تفطر. ماهوش عاجبني الحال خوتي، والله ما عاجبني الحال، ما نقدرش نيماجيني دارنا عايشين في سلام. توحشت la bagarre بين يما وبابا، توحشت 5 دقائق بالاذان بابا يشوف يما ويقول اي مازال ما تعرفيني مليحة. عندهم 25 سنة زواج خاوتي، يلا غالب عندي زوج les psychopathes في الدار. توحشت يما مور فطور ما قلقت على الماعن تقول لبابا ملي عرفتك وانا في الهم، من بعد تعيط له باش يستقهوى، هو يروح يجري للكوزينه normal. خاوتي توحشت بابا يرمي باسينه على يما، يما تضربني بالسله تاع الخبز. هذه هي بنة رمضان خوتي. راني مخلوع خوتي، بابا officiel سحره. البارح بابا عيط لي في التليفون باش نطلع معاه القضيان، قال لي الو وليدي. ها وليدي انا وليد، bon هي صح انا وليدك بصح ما تقوليش وليدي. بابا زير روحك، توحشت كي نقول لك ما نطلعش القلب اللوز تحاوزني من الدار، توحشت تحاوزني من الدار نروح نفطر عند جداتي. خاوتي راني ندعي في التراويح ان شاء الله يصرى problème في دارنا هذا رمضان، parce que ني شايف بلي شغل دارنا راهم عايشين في الهنا. يا خويا نرجعوا لي بابا القديم الله يسهل. بابا سقم روحك ورجع قبيح كيما كنت. البنه تاع رمضان راحت خاوتي. عبالكم وقتاش عرفت بلي البنه تاع رمضان راحت؟ نهار بابا رجع calme في رمضان. بابا هذا رمضان décida بينه وبين روحه، قال لك هذا رمضان كون انسان طيب، كون انسان مسالم.